واذكروا الله ذكرا كثيرا. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
ثم رددناه أسفل سافلين فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالحاكمين صدق الله العظيم